بسو بسو، لك بس لو اعرف وين عم يروح. لك وينه هاد بسو؟ لك وينه هاد؟ يا الله بده يجنني. لا الوضع ما عاد ينسكت عنه ابدا ابدا، اذا ما بحطك بمشفى المجانين ما بيكون اسمي البرنس. استنى لقلك. الو، مشفى المجانين؟ في واحد بدي اجيب لكم اياه هلا. امشي معي ولك. ولك انت بدك تجنني؟ ولك وين الدكتور؟ والله تاخر. وينه؟ وينه الدكتور؟ طلع علي ولك، اذا بتتحرك من مكانك بدي اكسر لك اجريك تكسير، انا رايح على تواليت وجاي، فهمان؟ ايه ايه روح روح. ان شاء الله اسمع صوت حدا فيكم. يا اهلا وسهلا، انت حكيت معي مشان المريض؟ مشان المريض؟ ايه انا حكيت معك مشان المريض، هو فات على التواليت هلا بجي. عظيم جدا، اعطيني شوية تفاصيل، ايش اسمه؟ اسمه محمد، بس هو من كثر ما هو مشهور عم مسمي حاله البرنس. طيب ايش بيشتغل؟ هو ما بيشتغل شيء، بس مسوي لي حاله مشهور على اليوتيوب، واذا ما لك مصدق بس يجي يساله. جاي جاي.